السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في عنا المرسيدس بيسموها ار 250. هيدي السيارة اجت بتضرب مارش بس ما بتدور. المفتاح، بسم الله. ماشي. لا، في طريقة هي فحص سريع. فكينا الغطا هون. في هون محل ما بيسحب الهواء بدي بخلها انا بنظف الفريمات هذا، بس اكيد ما كتير لانه هيدي بنزين. نجرب نضرب مارش، شوف اذا بتدور بيكون قصة بنزين. مثل ما لاحظنا السيارة ضربت مارش ودارت وطفت. أصبح مشكلتنا هي بالبنزين. شوف طرمبة البنزين شو قصتها، إذا عم تطلع كهرباء ولا لا، لأنه عادة هون الواحد بيسمع صوت الطرمبة، ما في صوت طرمبة. لذلك الله سبحانه وتعالى أعطانا الأذن بيسمع فيها الواحد. هيدي كمان هي السيجنال، بتعطي للدماغ إنه هون الطرمبة ما عم تشتغل، صح؟ ما في شي. هدول الفضلة تبعين السبراي دلو، ما في شي. خير، نشوف الخريطة. بعد ما طلعت الخريطة هيدي هي اللي هون علبة الفيوزات ورا، وفيها الريلي اللي هي تبعت طرمبة البنزين. منلاقي عنا هذا الموتور شتويجرات الكمبيوتر تبع السيارة الاي سي يو. في عنا فيوز هون، إذا بنرجع لورا بين معي طرمبة. هاي الطرمبة اخدي بارد وبتاخد كهرباء من الريلي. نوضح. هلا اكيد الخبراء بالميكانيك والكهرباء دغري يعرفون العطل، بس انا موضح الفيلم للناس اللي حابة تتعلم بالتدقيق يعني. بنيجي لهون على هالريلي ومنشيلها وبنفحص ال30 اذا واصل، ولازم هون يجي كمان بلس جاي من هيدا الفيوز اللي هون. تمام، يعني هون وقت افتح كونتاك انا لازم يوصل هون كهرباء، وخط البارد ليشغل الريلي بيجي من الكمبيوتر من هون. وقت اللي بتشتغل، وقت اللي بيعطي هو هذا إيعاز انه يعطي خط بارد لهون، بتك الريلي وبتشتغل الترمبة. تمام، مثل ما اننا شايفين هاي هي الريلي الكا 49 اللي مكتوب عنا هون طرمبة البنزين كا 29. تمام، مثل ما اننا شايفين انا شلت الريلي، و30 هذا او 87 يعطيني كهرباء. تمام، في 86 كمان في كهرباء. يعني انا هون اذا بعطي كهرباء نسمع صوت الطرمبة. تمام، اصبح الخط من هون للطرمبة شغال.
يعني انا هلا اذا بحط وصلة من هون لهون وبدور السيارة لازم تدور. ححط انا هلا كابل من هون لهون ونشوف شو حيصير. حطيت وصلي هون، بنسمع صوت الطرمبة، ندور السيارة. بسم الله. بنلاقي انه هون دورة السيارة. اصبح مشكلتنا نحن بالبنزين، بدنا نشوف ليش الريلي ما عم تشتغل. يعني المقصد اذا واحد مثلا مقطوع بشي محل وعرف وين الريلي، في يوصل خط مباشر لحتى يوصل على اقرب ورشة. هيدي اول خطوة خلصنا منها. تمام. الخطوة الثانية بدنا نفحص. نحن قلنا انه ال 86 واصل وال 87 وال 30 وصلناهم مع بعض ونشتغل الطرمبة. اللي بيشغل الريلي هو ال 85. ال 85 هذا يعني هوني، ما بعرف اذا موضح هون الارقام. هلا محطوط هوني 1 2 3 4، بس في الرسمة محطوطة هوني الرسمة 1 2 3 4. اذا بنلاقي 1 واثنين هن اللي بيشغلوا الريلي، وقت اللي بتسحب بتعطي كهرباء من 3 لل4 او 3 لل5. ليش محطوط هوني 5 منه 4؟ لانه في منهم بيجوا هوني 5. على كل حال هي واضحة القصة. هيدا المفتاح بيسحب وقت اللي الريلي بتشتغل لتحت. تمام. وقت لنا احنا عم نحط هيدي الريلي ما عم بتك. بدنا نشوف هلا الريلي هي اللي مضروبة ولا كابل مقطوع او في عنا مشكلة بالكمبيوتر تبع السيارة. ليش بالكمبيوتر تبع السيارة؟ لانه اذا بنوصل على هيدي بنلاحظ انه الكمبيوتر عم يعطي خط البارد لتك الريلي. تمام. يا الخط من هون لهون فاصل، او الريلي مضروبة، او الكمبيوتر مضروب. خليكم معي. حبيت نوه على شغلي. هذا الفاحص اللمبة بقلبه عالية الوات تبعيتها، يعني منه كتير قوي الوات، بس يستحسن بلمبة صغيرة إذا الواحد بده يفحص خط البارد اللي جاي من الكمبيوتر من هون. تمام. لأنه إذا حط لمبة قوية والكمبيوتر ما شبه شي بيحرقه، لأنه هو عم ياخد خط بلوس الفاحص، وأنت عم تعطيه هون. إذا كان هذا قوي، إذا اللمبة قوية بتحرق الكمبيوتر إذا ما كان شبه شي. تمام. لذلك يستحسن ينفحص بلمبة صغيرة، لمبة تبع التابلو هيك صغيرة، يعني بتيجي خفيفة، أو بيكون عم يفحص بهذا أو بالمولتيميتر. تمام. بس حبيت نوه مشان ما يصير مشاكل سوء تفاهم. مثل ما شايفين هذا هو الخط. هلا لازم زلطه، أو فينا شكة من ورا يمكن من دون ما نزلط. خير إن شاء الله. مثل ما شايفين أنا هلا شيل الفيش تبعيت الكمبيوتر وعاطي كهرباء من قدام. عم بعطي، بنلاحظ إنه الضوء اللمبة ضوت. أصبح الكابل من قدام لورا ما شبه شي، 100% الكابل ما شبه شي. من ناحيتي أنا بستعمل هالطريقة، باخد خط هذا وبشبكه بقلب الريلي، لأنه هي والريلي عم تشتغل بيصير عليها وزن. هون بقدر أنا أفحص إذا الخط البارد عم يفصل ولا لا. تمام. خط من هون لجوا مشان أقدر صور وأورجيكم شو عم يصير معي. هذا الخط هون على ال 85 اللي جاي من الكمبيوتر. أوكي. طيب مثل ما شايفين أنا أخذت الكابل من ورا وصلته لهون مشان أقدر صور. هلا
بحط المفتاح وبفتح كونتاك، بنلاقي اجت البارد رجع فصل. لازم اضرب مارش انا هلا يجي بارد. اجا خط البارد ودورت السيارة. اصبح المشكلة عم تيجي وتروح، لانه الزبون قال لي وقت اللي بيحمى وتحمى السيارة بيفصل. هلا يعني بالصدفة دورت السيارة معنا، هلا فتحت كونتاك ما رجع اجا. هلا اجا وقت على ضربة المارش. لأن وقت بيكون في ضغط بنزين قوي في سيجنال بيجي من ضغط البنزين على الكمبيوتر انه البنزين ضغط اوكي، ما تدور الترمب اللي ورا. لذلك هلا الضغط موجود، بحاجة لنضرب مارش على طول. مشكلة هلا عم تدور معنا السيارة على طول، بدنا ننطر وقت لحتى يجي العطل هذا وبكفي التصوير. السيارة خليتها دايرة وما عم تطفي. هو الزلمة قال وقت اللي بتحمى تطفي معه. شكله الحرارة هلا لأنه مفتوح الغطا هون بعده منه قوي، لذلك حاستعين بصديق نشوف إذا منحمية تطفي السيارة ولا لا، بس ننتبه شوي يعني. مثل ما ملاحظين هون في شركة بتصلحهم ومكتوب هون طرمبة البنزين أيام بتشتغل أيام لا. يعني بتصير كذا مرة جربت وبعدين طفت السيارة. أكيد في كتير صايرة معكم هالشغلة هيدي. على التصوير ما كنت عم صور، بس طلع الكمبيوتر مضروب 100%. أرجو أن ينال الإعجاب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.